عمرك والله يعطيك ما تتمنى. قاعة الشاي الله يعطيك ما تتمنى. ازيك؟ اهلا. عامل ايه؟ الجيريا، مرحبا الجيريا، كيفك لاباس؟ تمام زي الفل. انت عينك وجعك؟ دخلت لي فيها خاتشة. معلش. ايه. ايه. إيه. نلعب جولة. يلا يلا. احكام بالسلخ. يلا بس روح عالج عينك الاول. يلا. بالسلخ يعني بالسلخ. بالسلخ في عينك. يلا. لا كنت نوري لك. شباب تكبيس ده عنده مش عارفه جاب 1000، ده احنا هنتنفخ كلنا النهارده. اليوم راح اضحك. اروح ولا ما اروحش؟ كمسوا جماعة كمسوا. هاو الصندوق، هاو الصندوق، طلع لكم الصندوق. كمسوا كمسوني يا جماعة كمسوني. تكبير تكبير. تكبير. اصل قوي. شباب تكبيس. نورو نورو. تقول ايه؟ نورو. ايه؟ النمرة. شكلي خوف يا عيال. عيال ورود ورود. حبيبي قاعد شاي. ارحب قاعد شاي. ارحب. الله يحفظك الله ينورك الله يعطيك ما تتمنى. عادل عادل. مفيش من بعد تيتي قاعد شاي. شباب الدغول. حبيبي يا صحتكم يا جماعة، الله يسلمكم والله يحفظكم والله ينوركم. مصطفى ثاني أنتي هيثم ثاني فارس. شباب الدغول. مسيو اورو ارحب. تيتي الله يحفظك. قاعة الشاي والتحميس ولا شتي هذيك. طب انتوا لسه فاكرين تنزلوا؟ خالد ارحب. احنا كده مملكة كونان ناني، مملكة كونان أسامة ارحبوا يا جماعة ارحبوا. ارحبوا. قاعة شاي وتحميس المكسرات باتنا. واو خالد حفظك الله ونورك. ارحبوا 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 ارحبوا. يكثر خيركم وان شاء الله اللي يعطيكم يعطانا ان شاء الله، اللي يعطاكم يعطينا ان شاء الله يا ربي امين. الله يعطيكم الله يزيدكم. قاعة شاي وتحميس مكسرات بركة. الله يحفظك والله ينورك والله يعطيك ما تتمنى. شكرا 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 شكرا. زيار رشدي أسيمو سمير رابح الله يحفظكم الله ينوركم الله يعطيكم ما تتمنوا جماعة خوتي الله يحفظكم. كوكو بركة رانا هنايا الله يحفظكم والله يعطيكم الخير. تيتي والجماعة زاير. بنت الجنرال صمت كبريائي. انتوا ليه واخدين الموضوع جد كده؟ حموزه. احنا كنا بنهزر. شو تعملي؟ شو تعملي؟ تكلمي معي. شغل لك اغنية. شيء وتحميص المكسرات باتنا بركة. هيا الأحكام الأحكام. هتحكم عليا أحكم عليك نعم. بايه؟ الحكم الأول، مشكورين كل المدعمين اللي دعموني، قاعة الشاي وتحميص المكسرات وكل اللي معاهم، الله يحفظكم الله ينوركم. الحكم الأول، أنا نهضر معاك، أنا نتكلم معاك. ايه؟ تبقي لي الأحكام تاعي، تبقي لي الأحكام. أنا ما قلت لك خلي أغني، أنا قلت لك تبقي لي الأحكام. الحكم الأول، تعملي غنية جزائرية وترقصي عنها. انا ارقص؟ نعم. انا شو جابك أنا لو كان ما ترقصيش؟ ايه؟ الحكم الثاني، الحكم الثاني، تأتي ببرميل ماء وتفرغيه على رأسك. الحكم الثالث، الحكم الثالث، تقفزي 15 قفزة. والحكم هيا اختاري. الحكم الرابع، ما في حكم رابع، احنا ما عندنا حكم رابع. ما انا ما بنفذش الاحكام دي. يعني ما تنفذي. الحكم الرابع، تتغزلي فيني. سما انت ما ديري والو، انت ما تعومي ما تعسي القشوه. مشي. Hi, Hi. how are you? Granite. Fine, thanks, and you? How are you? I'm This. fine. بتعرف تحكي عربي؟ Arabic Arabic. ايه أنا بعرف أحكي عربي. انت من وين؟ أنا من سوريا وأنت من وين؟ انا من الجزائر. تشرفنا. أنا كنت عايشة بالجزائر، ضليت 9 شهور عايشة بالجزائر. وين، اي ولاية كنت فيها؟ ما بعرف، نسيانة من زمان كتير، كنت صغيرة. كما كنت bébé كيما هيك. كان هذا الحكي ب 2015 وقت صار في حرب بسوريا، رحنا أول شيء على الجزائر عشنا. مرحبا بك، مرحبا بك. أهلا بك. كمان لو اردت ان ترجعي مرحبا بك. يا ريت عايش بالجزائر، والله الجزائر بتجنن يا جماعة. الجزائر بيحبوكم انتم من السوريين. نحن بنحبكم والله. كمان انا احبك انت. لك تلعب جولة؟ نلعبوا جولة بالاحكام السليخ. لا مو سلخ، أنا بلعب أحكام عادية، okay؟ كيف تكون هذه الاحكام العادية؟ يعني أحكام ما كتير تقيلة لأنه أنا بنت. Okay؟ تقدري تقفزي، تقدري تقفزي. لا. ها. لا. شو تديري انت؟ عيب. عيب. تعطيني ال numéro. قاعة شاي وتحكيم المكسرات، تحميص المكسرات. أنا ألعب أحكام السلخ. طيب تعال نلعب جولة. وأنت ما تقدري، وأنت ما تقدري. هم يقولون لازم.